أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم ملكه أن يأتيكم التابوت إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم. إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم. إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم. إن آية إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وبقية مما وبقية مما ترك آل موسى وبقية مما ترك آل موسى وبقية وبقية مما ترك آل موسى ترك آل موسى وبقية مما ترك آل موسى وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. إن في ذلك لآيات لكم إن كنتم مؤمنين. لآية لكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. إن في ذلك لآيات لكم لآية لآية إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. अगली आयत बहुत बड़ी है।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم. فقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم. إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم. إن إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم. تابوت أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم. أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. وب- وبقية وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله تحمله الملائكة. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. إن في ذلك لآيات لكم إن كنتم إن في ذلك لآية لكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.